قلتي لي على قضية ديال المدرسه. انا دوكا دوبلت فيها. فاش دوبلتي؟ اش من قسم؟ زوج مرات التحضيري. هذا هو الخطرة الثالثه. صافي الخطرة الثالثة نخرج. وانت ما بغيتيش تقرا ولا بغيتي تقرا؟ ما باغيش نبدا نقرا. علاش؟ باغي غير تقرا. شكون اللي بغى يكون طبيب؟ انا بلا طبيب، بابا اللي تعطيني الفلوس. الا ما تاخذش الفلوس يلا ما تكون هسه حتى الباين. واخا باباك ولا وعلاش باباك غادي يبقى ديما حي؟ واحد النهار باباك غادي يموت. ليه؟ بابا تيخدم في بابا انا الحمام. لا. فين تخدم بابا؟ بابا تيخدم الحانوت ونسى نخدم مع حانوت. خدمت انت هما القراية ما بغيتي تقرا؟ ما باغي ودي القراية. هذا شو هذا الفون هذا ها ها برزطوك في دماغك ياك؟ هذا برزطوني تا نهار ما تريح، تا نهار الحد والسد والو ما تريحوش. فين اشي يمشيو يديروا؟ تيغسلوا.